السلام عليكم. نكملوا لي زيكزيرسيس ديالنا. وصلنا ليكزيرسيس 5. دونك في هذا ليكزيرسيس 5 غنشوفوا كيفاش كالكول دان كورون دون اون برونش دوني. دونك شنو هي برونش؟ هي اش؟ هي واحد لابارتي دو سيركوي. خير بحال مثلا الا فرقنا هاد السيركوي هادو عقد دي نو، شحال كاين من برونش؟ ها هو البرونش الاول، الخيط الاول، الخيط الثاني، الخيط الثالث. دونك كاينين 3 برونش. دونك اي سيركوي عنده بزاف ديال لي برونش. شنو كل برونش غيكون دايز منه واحد الكورون. دونك في هاد ليكزيرسيس اختاروا لينا هاد البرونش، واحد الكورون من هادوك لي كورون. قال لك كالكولي هذاك الكورون. قال لك سوا لو سيركوي سي دسي alimenté par un générateur de force électromotrice E ياك sans résistance interne، يعني ما عندوش لا ريزيستونس انترن ديالو. قال لك كالكولي لو كورون HI3 passant par la résistance R3. هذا اون فونكسيون ديال اش؟ ديال لي كومبوزون ديال السيركوي. دونك خصكم تعرفوا واحد الحاجه شنو هي، هو انه الهدف ديالنا هو اش؟ هو بغينا لانتونسيتي ديال واحد الكور ياك ولا لا، اللي كاين في واحد البرونش، مثلا اي 3 ولا اي 1 ولا اي 2. شحال كاينه من احتماليه؟ كاينين على الاقل 3 ديال الطرق باش نقدروا نعرفوها. دونك الاحتمال الاول شنو؟ سوا غنديروا ديفيزور دو طونسيون هو الاسهل، سوا علاش؟ حيت الا جمعنا هادو، شوفوا معايا، الا جمعت هذا مع هذا في ار ايكيفالو وحده غيولي عندي نفس الكورون. دونك الطونسيون كيتقسم. دونك ديفيزور دو اش دو طونسيون، اولا نقدر ندير كذلك ديفيزور دو اش دو كورون. متفقين؟ يعني اش؟ يعني انه الكورون اللي غيدخل من هنايا غادي يتفرق لينا الاش لهاد لي دو. اولا كذلك نقدروا نديروا، غنشدوا داك السيركوي وغنحطوه سو فورم ديال اش؟ ديال سيستيم ديكواسيون. يعني كنحطوا لي زيكواسيون ديالنا اللي هما سوا غنديروا لي غولاسيون دو كيرشوف، يعني غنجيبوها بالطريقه ديال كيرشوف، اولا اش؟ اولا تيفنن، اولا نورد، اكسيتيرا. يعني كاينين هادوك لي تيوريم الاخرين. دونك اسهل طريقه ديفيزور دو طونسيون، اولا نقدر ندير حتى ديفيزور دو كورون، اولا نخدم هادو في الشابيتر اللي غيجي من بعد. دونك لي زيكزيرسيس اللي غيجيو من بعد. دونك مازال ما وصلناش لهادو. دونك غنمشيو في هاد ليكزيرسيس غادي نخدمو بجوج الحوايج، غنخدمو بالديفيزور دو طونسيون وغادي نخدمو بالديفيزور دو كورون. دونك شوفوا معايا، اول حاجه غنبداو غنحسبوا هاد اي 3 بالديفيزور دو طونسيون. دونك نديرو مثلا بوتيتا، استخدام ديفيزور دو طونسيون. دونك بالنسبه للديفيزور دو طونسيون شنو غادي ناخدو؟ الشيما ديالنا غنحاولوا نبسطوها. دونك هذا هو الجينيراتور ديالنا بلس، ها هو الطونسيون الاول اللي هو هنا نقدروا نسميوه البوان ا. هنا عندنا ار 1، هنا عندنا اش. الا جمعنا هادو غتعطينا ار 2 اون باراليل مع ار 3 ياك، اللي غنسميوها ار ايكيفالون ياك ولا لا. دونك شكون يقول لي هاد ار ايكيفالون شحال غتساوي عندنا؟ ملي كيكونوا دو شنو قلنا؟ هي البرودوي ديالهم غنجمعوا هادو. انا بغيت دابا لانتونسيتي دو كورون هادي كلها. دونك اي غتدخل هنا غتعطينا اي 2 وهنا غتعطينا اي 3. الا جمعنا هذا مع هذا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ار ايكيفالون هي اش؟ هي ار 2 فوا ار 3 سور ار 2 بلس ار 3 ياك ولا لا. دونك ار ا بي وهنا البوان بي. ار ا بي شنو هي؟ ار ا بي اللي هي ار ايكيفالون ديال الداره كامله، هي هذه اون سيري مع هادو، يعني هي ار 1 بلس ار 2 فوا ار 3 سور ار 2 بلس ار 3. ديما الله لاحظتوا معايا خصنا نلقاو لانتونسيتي دو كورون كامل ونعاودوا نلقاو هاد الطونسيون هنايا اوتوماتيكمون. من غنلقاو الطونسيون نلقاو الكورون ياك ولا لا. تلاحظوا انه كتبقى تعاود نفس العمليه. دونك شنو هو اي؟ ملي غيولي عندنا هذا السيركوي كيفاش داير؟ سامبل ياك ولا لا. هذا هو اي اللي دايزه. دونك اي شناهي؟ هي لا فورس الكتروموتريس على ار ا بي، حيت السيركوي كامل ولا بحال ريزيستونس وحده هي ا. دونك نقدروا من هنا اشنو نقولوا؟ انه افيك ار ا بي هاي بلا ما نعوض نخليها ياك ولا لا. مزيان. دونك دابا شنو ولا السيركوي عندنا؟ ولا عندنا هاد يو ا بي، عندنا ها هو او، وعندي دو طونسيون، عندي الطونسيون يو 1 وعندي لا طونسيون اي 2.
شكون يقول لي هذاك اي 2 لا فورميل اتفقنا عليها في ليكزيرسيس الاول. دونك الا بغيتي طونسيون اي 2 شنو هو طونسيون اي 2 هو لا ريزيستانس ديالو ياك هي اش هي ار ايكيفالون ياك على لاصون ديالو ياك ولا لا هي هذا على لاصون ديالو هي ار 1 بلس ار ايكيفالون هي هذه زائد هذه هذا هو فوا طونسيون توتال طونسيون ديالنا اللي كاين هذا هو ياك ولا لا. حنا لقينا اش اي 2 واش متفقين ولا لا. هنا هذا اي 2 راه هو نفس الطونسيون هذا البوان سي تي هاد الطونسيون اللي كاين هنا هو نفسه اللي كاين هنايا. دونك حنا لقينا هاد الطونسيون هذا اللي هو نقدروا نسميه يو سي تي. ها هي مثلا ما بغيتوش نسمي هذه سي وهذه البوان تي دونك هذا نسميو يو سي تي. دونك هنا نسميوه يو سي تي. دونك يو سي تي شنو هو ار ايكيفالون. نقدر نخليها حتى الاخر ونعوض ما بغيتش نعوض ها هو التعبير ديالها حيت هنا عندنا البروبليم غير ديال لي فالور شويه ما عندناش لي فالور دونك عندي شويه الكالكول ياك ولا لا. اور اش كيساوي هذا شنو كيساوي هاد يو سي تي اللي حسبناه منين جمعنا هادو حسبناه بالديفيزور دو طونسيون. هاد الطونسيون راه هو نفسه هاد الطونسيون دونك راه هو اكزاكتومون ار 3 فوا اش فوا اي 3 ياك ولا لا. ساليتي ليكزيرسيس ها انت غتجبد ليا اي 3 دونك اي 3 شنو اي 3 هو اش هو ار ايكيفالون بقى غير الكالكول ار 1 بلس ار ايكيفالون ياك مضروبه في 1 على ار 3 مضروبه في هذا هبطنا هنايا. دونك يلا ابليكاسيون نيميريك اي 3 واش كتساوي شنو هي ار ايكيفالون هي ار 2 فوا ار 3 على ار 2 بلس ار 3 ياك. هنايا كذلك خلي هاد 1 على ار 3 هنايا وهاد او هاي شويه علينا. هنا شنو عندي ار 1 بلس ار 2 فوا ار 3 سور ار 1 ار 2 عفوا بلس ار 3 اي 3 تساوي الى وحدنا المقامات تختزل لنا ار 2 هادي مع هاد المقام دونك غير هنا خصنا نضربو نوحدو المقامات ياك. الى وحدنا المقامات هذا غيتضرب في هذا اش غيولي عندي تولي عندي ار 1 فوا ار 2 بلس ار 2 ار 1 عفوا فوا ار 3 بلس هاد المقام له ار 2 فوا ار 3 على على ار 2 بلس ار 3 اللي غتختزل مع هاد ار 2 بلس ار 3. هنا عندي ار 2 فوا ار 3 مضروبه في 1 على ار 3 فوا ار. دونك ها هي غتمشي هادي مع هادي غيمشيو هادو مع هادو صافي سالينا لقينا اي 3. شنو هي اي 3 هي ار 2 ار 1 فوا ار 2 بلس ار 1 فوا ار 3 بلس ار 2 فوا ار 3 مضروبه في اش في او. كان ممكن يقولوا لنا اي برونش غادي نحسبوها بنفس الطريقه. دونك ملي كيكونوا عندنا غير واحد دو ماري ولا هذا كتكون ساهله ديفيزور دو طونسيون تحسب به بسهوله بلا ما نمشيو نديرو لي غولاسيون هذا ونحلوا لي سيستيم غيكون هذاك الشيء كومبليكي. دونك الميثود الاولانيه متفقين معايا ياك ولا لا. دونك الطريقه الثانيه شنو هي انا غنديرو اش غنديرو لو ديفيزور دو اش ديفيزور دو كورون يعني الكورون هو اللي غادي يتفرق لينا. دونك يلا تشبعوا معايا كيفاش كنت باقي عاقلين على لا فورميل ديال ديفيزور دو كورون. قلنا انه راه بحال طونسيون غير هو تتقلب تخدم بالجي. حنا نحاولوا نخرجوها حتى بديفيزور دو كورون. خاصها تخرج لينا نفس النتيجه النهائيه. دونك هنا غنمشيو لا كيسيون اولا بالطريقه بي ميثود 2 ومن بعد غادي نعاود نديرهم هاد ليكزيرسيس ملي غنشرح لكم لي تيوريم ديالنا غنعاودو حتى بلي تيوريم ديالهم ديفيزور دو كور. بالنسبه للديفيزور دو كورون ديالنا شنو عقلتو على كيفاش رسمنا لنا واحد الكورون غيدخل اي غادي يتفرق. دونك حنا هذيك اي حسبناها ديجا نفس القضيه اللي درنا عندي ار ايكيفالون محسوبه ار ايكيفالون ديال السيركوي كامل. شنو هي ار ا بي نفس الطريقه اللي درنا في الديفيزور طونسيون قبل ما نبداو بالديفيزور طونسيون. ار ا بي هي هذه اون اش اون باراليل مع هذه يعني هي ار 1 بلس ار 2 فوا ار 3 على ار 2 بلس ار 3
ياك هادي. وعاد باش عندنا هي ار ديال السيركوي، ار ايكيفالون ديال السيركوي كامل. وعندنا ان اي الكورون ديالنا هو اش، هو او على ار ديال السيركوي كامل. دونك هادو اللي كانوا عندنا ديجا. دابا شنو غادي ندير؟ غنساشي هاد ار ان بحال ما كايناش حيت عندي الكورون. دونك هذاك الكورون هذا اللي دخل لينا هنايا ياك ولا لا؟ دخل واحد الكورون، هذاك الكورون اي عنده علاقه مع اي 3، فرق لينا اي 2 اي 3. دونك شنو كيقول لي الديفيزور دو كورون؟ الا بغينا اش، دونك اش كنمشي ندير؟ كندير اي اش 3 ايغال لا كونديكتونس ديالو جي 3 او المقلوب ديالها. دونك هي جي 3 ياك المقلوب ديال لا ريزيستانس على لا سوم ديالهم. لا سوم ديال اش؟ ديال هذا زائد هذا اللي دخلوا لي ياك جي 3. هانت الكورون دخل هنا على لا سوم ديالهم، يعني هي جي اش 2 بلس جي 3 مضروبه في لانتونسيتي توتال ياك ولا لا؟ ودابا بغيتي ترجعهم كيف كانوا، واحد على ار. دونك هادي شنو هي جي 3؟ واحد على ار 3. هادي شنو هي واحد على ار 2 بلس واحد على ار 3 مضروبه في ها هي اي عندك. دونك سامبليفي وانت لقيتي الكورون اي 3 ديالك. دونك ها حنا نسامبليفيو اي 3 اش كتساوي. دونك هنا تقدر اش توحد المقامات. دونك هنا نخليو هادي واحد على ار 3 بشويه علينا. هنا الا وحدنا المقامات غتولي ار 2 فوا ار 3. هنا غتولي عندنا ار 2 بلس ار 3. لاحظ ان هي المقلوب ديالهم هذيك ار ايكيفالون واحد على ار ايكيفالون فوا اي. اي شناهي؟ هي او على ار ايكيفالون اللي هي ار 1 بلس ار 2 فوا ار 3. لا دائما السهله راه هي اش؟ هي الديفيزور دو طونسيون. دونك صافي نوحد المقامات نختازل الا كاين شي كالكول هذا اي كتساوي. مزيان تحسب هادشي وتدوخ شويه باش تكون هادي غتختازل مع هادي اي تقلبوا. هادي تختازل مع هادي اش تولي عندي؟ تولي عندي ار 2 سور ار 2 بلس ار 3 فوا واحد او فوا هادي نقادوها. دونك ملي غنوحدوا المقامات هنا ونطلعوا هاد ار 2 هانت نوحد المقامات ونطلع ار 2 بلس ار 3 وهادي ضربها في هذا. دونك هي ار 1 فوا ار 2 بلس ار 1 فوا ار 3 بلس ار 2 فوا ار 3 ار 2 ار 3. اختزل هادي مع هادي. دونك لانتونسيتي دو كورون اي ايغال ار 2 sur R1 fois R2 plus R2 fois R3 plus R3 fois R2 fois E. نفس اللي خرجت لينا هذه هي اي ايطار، نفس اللي خرجت لينا باش ديفيزور دو طونسيون. لاحظ دونك ديفيزور دو كورون ديفيزور دو طونسيون اللي هما اللي بساط خاصك تميتريزيهم مزيان. ديما وسط ليكزامان كتحتاجهم ضروري واخا تخدم بها، حيت فين ما كتصغر واحد السيركو كيولي بسيط اوتوماتيكمون غادي تخدم بديفيزور دو كورون ديفيزور دو طونسيون.